السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بخصوص الأسئلة اللي بتيجي حوالين تخفيف الدهان، عاوز أخف بويا كبسي، عاوز أخف بويا دبير، عاوز أخف بويا سيكنز، عاوز أخف بويا ديكسون، مش عارف إيه وهكذا. بصوا يا رجالة، الموضوع كله شبه بعض، يعني مش ديكسون مثلا أو كبسي أو دبير أو الكلام دون. اي منتج المعجون بتاع العربيات، اكبر مشاكل دهان السيارات بتيجي بعدم الالتزام بالنشره الفنيه او بطريقه الخلط الصح. طب احنا عاوزين نخف مثلا اي نوع دهان، هي مش قاعده ثابته، هي ملهاش قاعده ثابته. عايز طريقه خف كذا، عايز طريقه خف مثلا كبسي ملهاش طريقه خف واحده لجميع المنتجات، لا كل منتج بيكون له طريقه خف. ده مثلا نوع فيلر، طريقه الخف بتاعته ايه؟ طريقه الخف بتاعته 100 25 يعني ده بيتخف 125 يعني نيجي هنا مثلا كده، ده نوع مصلب، ده المصلب بتاع ده. تمام كده، بيقول لك العلبه دي معموله علشان خاطر دي. تمام، العلبه دي معموله ان هي تتفضى كلها هنا تشتغل، لكن مش شرط الكلام ده على كل المنتجات او كل الفيلرات. ممكن تلاقيها عامله فيلر تاني المصلب بتاعه مش في علبة خاصة بيه. ممكن تلاقي المصلب بتاعه مثلا رقمه 60 مثلا، يقول لك يبقى علبة الفيلر التانية دي تشتغل بيها 2 ل1 على المصلب التاني. مش شرط انك تفضي المصلب كله على العلبة، لا، ده يكون علبة مثلا المصلب ده بتاع فيلر، بتاع ورنيش، بتاع وهكذا. نفس الكلام هنا اهو، ممكن تلاقي يعني ده نوع فيلر المصلب بتاعه هو المصلب اللي بيشتغل على الورنيش، هو المصلب اللي بيشتغل على السوليد كولر، بيشتغل على كله. فمش شرط ان اي علبة تكون جاية مع الفيلر تكون هي دي لازم تفضيها كلها على الفيلر. طب تحقق انت تحقق المعادلة الصح ازاي؟ نيجي هنا كده في طريقة الخف، كاتب لنا ايه؟ دون بيقول لك تشتغل معاه بمسطرة 125 يعني ايه؟ يعني اجيب المسطره اللي مكتوب عليها 125 مثلا، يعني 125 يعني 4 1 1. نقوم حاطين الدهان كده اهو. عايز مثلا انا اخف الدهان لغايه رقم 3، بنزود رقم 3 لغايه هنا اهو. اقوم جاي في الخانه الثانيه اللي هي 4 اللي هي مكتوب عليها بقى 25 او 1. يعني هو بيقول لك ايه؟ انت هتحط ربع الكميه، ربع حجمها مصلب وربع حجمها تينر. ما جيش في الفيلر بالاخص اجيب قد ال 100 جرام فيلر اديهم 25 جرام مصلب و25 جرام تينر، لا غلط. هو بيقول لك خف بالمسطره. لما يكون حاطط لك هنا بالميزان يقول لك حط على ال 100 جرام فيلر 25 جرام مصلب و25 جرام تينر، هنا ماشي تخف زي ما هو كاتب. تمام، لكن دايما الفيلر واللون الابيض وبعض الالوان التانية اللي كثافتها مختلفة عن كثافة المصلبات والفيلر دي بتشتغل بالمسطرة مش بالميزان. مثلا نيجي لنوع زي ده، بص ده بيتخف ازاي؟ مش شرط بقى اي ماركة بقى، ديكسون مثلا او سيكنز او مش عارف ايه. الفيلر طريقة خف الفيلر غير طريقة خف اللون غير طريقة خف الورنيش. طب اعرف ازاي وانا معايا علبة اهو؟ باجي هنا كده اهوت، نيجي هنا كده في العلبة دي اهو، بص اهو كاتب لك اهو طريقة الخف بتاعه. بيقول لك بيتخف ايه؟ 4 1. بص هنا كاتب لك ايه؟ تجيب اللي هو المصلب اللي هو رقمه دي اكس 24 ده اهو 4 1. يبقى نجيب المسطرة اللي هي رقم 4 1 وتضيف الدي اكس 34 ده تينر، وتضيف الدي اكس 34 ده تينر. يبقى هنا هو بيشتغل. ما تضيفش ده ميزان، ده مسطره. هو هنا بيقول لك مسطره، تشتغل على المسطره وتضيف 10% تينر. الفيلر طبعا احيانا في ناس ما بتضيفش التينر دي، الاكواد بتاعه التينر، وده الكود بتاع المصلب. يبقى ده بياخد ربع حجمه مصلب مش ربع وزنه. مفهومه دي؟ وهنا بص بيقول لك ايه؟ بيقول لك ممكن تشتغل بيه بطريقه تانية اهو. بيقول لك تجيب اللي هو الدي اكس 62 ده
اللي هي دي اللي هو ده دي اكس 62 ده، يقول لك ايه؟ ضيف له دي اكس 25 اهو 3 لواحد. دي طريقة تانية، تجيب المسطرة اللي هي 3 1 تضيف عليه اهو تشتغل. هتلاقي عايز اقول لكم في مسطرة بيكون هنا مكتوب ايه؟ 3 لواحد مش 4 لواحد، دي اللي تشتغل عليها. مفهومة ده يا رجالة؟ مش لازم بقى تكون نفس الماركة، اهم حاجة انت بتتعامل بالحجم. في الفيلر ده بالاخص تتعامل بالحجم. نيجي هنا بص نوع زي ده مثلا، ده نوع تاني اهو، عايزين نخف ده اهو. ده ليه طريقتين في الخف، يقول لك ايه؟ تخفه اللي هو الدي اكس 64 ده اللي هو المادة نفسها اهو، دي اكس 64 مثلا اهو، يقول لك اهو بص، يقول لك تجيب معاه الدي اكس 24 واحد، وممكن تضيف دي اكس كام 32 اللي هو التنر 10%. وليه طريقه تانية في الخف، بص يقول لك الدي اكس 64 اللي هي العلبه دي تضيف لها الدي اكس 24 اللي هو المصلب بتاعها 2 لواحد واحد. يبقى انا اجيب المسطره اللي مكتوب عليها كام؟ المسطره اللي مكتوب عليها 2 1 1 واشتغل بيها. ده بيشتغل طري، يعني هو هنا بيقصد ايه؟ ان ده بيشتغل فيلر بيتصنفر اللي هو بيتبيته لتاني يوم، والطريقه التانيه دي اللي هو الويت اون ويت او الطري على طري. طب معانا مثلا علبه دوبير، هنفرض دي شركه هي تانيه هي الناسون دي ولا ايه ده؟ هنفرض علبه دوبير اسمها ناسون تقريبا يا رجاله، لو حد عارف نطقها صح يعني، بس بالتالي بيتقال عليها ناسون يعني. ودي كابسي وده الدكسون. دوبير بقى سيكنز الكلام ده مش على اي شركه. هنا مثلا دي بيقول لنا اهو، انا عايز اعرف المنتج ده بيتخف ازاي، سواء فيلر او ورنيش او اي حاجه اهو. هنا بيقول لنا ايه؟ بيشتغل بمسطره 2 لواحد 10% تنر او 100. هنا هو يقصد 150 15 2 لواحد يعني هي 150. يبقى انت تجيب المسطره اللي هي 2 لواحد اللي هي دي، هي راحت في اهي، ادي مسطره 2 لواحد اهي، 2 لواحد و10% اهي اللي هو الطريقه. يبقى انا اشتغل على المسطره دي، اعمل دي كده اهون واشتغل على المسطره. او بيقول لنا ايه؟ ال100 تحط لهم 50 بصراحه انا مش متاكد هي ال100 تحط لهم 50 جرام هو ممكن يكون يقصد ال100 تحط لهم 50 جرام مصلب و15 جرام تنر. بصراحه لو حد بقى اشتغل بالمنتج ده او حاجه وعارف يفيدنا في التعليقات، ولكن دايما انت خليك على المسطره. ولكن الورنيش عامه، الورنيش والبويه البسكوت في بعض الالوان ممكن تشتغل بالميزان. ليه؟ علبه الورنيش دي هتيجي توزنها في الغالب هتلاقي وزنها 1000 جرام 1100 جرام كده. طب علبه المصلب هتلاقي علبه المصلب 1000 جرام 950 جرام علبة. يعني ايه؟ هتلاقيهم كثافاتهم قريبة من بعض، ولكن ده مش اصح حاجة. ويعني عايزين نقول ايه؟ ان الخسائر اللي ممكن تحصل عن طريقك لتخفيفك في الورنيشات او البويا البسكوت بالميزان اقل بكتير من انك تتعامل بالميزان مع الفيلرات او اللون الابيض، لان الحاجات دي اللتر بتاعها بيعدي ال 1500 جرام، ممكن تلاقي حاجات 1300 1400 1500. انما الورنيشات بتكون والمصلبات قريبين من بعض، فده اللي ممكن ايه؟ خسائر تكون قريبه اقل يعني من الفيلرات والالوان الابيض والحاجات دي. بس اي منتج يا رجاله يتخف عن طريق ما هو مكتوب على العلبه. اي منتج من دول، يعني المنتج زي ده لو دخلت على النت مثلا على جوجل او اي موقع وكتبت رقم المنتج ده وكتبت جنب منه PDF هيظهر لك الداتا شيت بتاعته بالكامل، حاجات اصلا ممكن مش مكتوبه هنا. ونفس الكلام على دي ونفس الكلام على اي منتج في دول. المعجون بتاع العربيات، معانا معجون، ادي علبه معجون عربيات اهي. دي بتتخف ازاي؟ بتتخف زي ما مكتوب عليها. يعني بصوا هنا اهو، هنا بص مكتوب ايه اهو، هنا بيقول لك ايه؟ واحد. هو المعجون عامة بياخد 2 ل 3%
مصلب. يعني هو بص عامل لك هنا اهو، وبيقول لك هينشف من 4 ل 5 دقايق عند درجه حراره 20 من بعد الخلط يعني، وتبدا اللي انت تصنفر، وتبدا اللي انت كل حاجه بص تلاقيها موجوده هنا اهو. المعجون دايما المعجون بتخف 2 ل 3%، يعني ال 100 جرام معجون بياخدوا 2 جرام مصلب اللي هو الدواء بتاعهم يعني. بس كده يا رجاله، الفكره كلها ان الحمد لله بسيطه، ما فيش اي حاجه، واللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء. اي منتج زي ما اتفقنا بيتخف زي ما هو مكتوب عليه، ما تشتغلش باي حاجه من دماغك. مكتوب عليه امسك العلبه، مش مليتش على العلبه امسك الكود بتاعه دخله على النت، هيظهر لك الداتا شيت بتاعته او النشره الفنيه بتاعته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.